كنا عم نحكي عن الكويت وغربة امتدت يمكن شي 40 سنة. صحيح. خلال لما رجعت قلت لي من شي سنة تقريبا، خلال السنوات الماضية خسرنا كتير فنانين، شفنا فنانين تركت البلد وطلعت لأسباب معينة. بتتواصل اليوم مع الأشخاص اللي برا؟ في بعض منهم طبعا بتواصل معهم، ويعني وبتضل الصداقات القديمة، يعني بتضل صداقات نايمة على ود حقيقي. يعني مثلا زميلي ياسر العظمي لم تنقطع الاتصالات بيني وبينه من زمان. يعني كنتوا تلتقوا برا وهو موجود حاليا بدبي؟ والله ما التقيت أنا وياه يعني كتير. كنت التقى أنا وياه وقت كنت اجي على الشام، يعني بالثمانينات وكذا كنت اجي، والتسعينات كنت وقت اجي على الشام التقى فيه. بس بعدين بعد الأزمة، يعني بعد 2011 لقاءات قليلة على تليفونات وواتساب ورسائل. ليه ما كمل؟ هي سؤال هي من عندي هلا، هيك خطر ما له علاقة بالأسئلة. ليه ما كمل الأستاذ ياسر العظمي يعني بمشروع دريد لحام، أو ليش ما كمل دريد لحام بمشروع مرايا لياسر العظمي؟ ما في صداقة أو في أي خلفية شخصية بالموضوع. يعني ياسر بعد غربة صحت له فرصة يروح للسعودية، وغاب هنيك سنة سنتين، ورجع. كان الأستاذ دريد عم يبدأ يكمل مسرحياته. يعني ما في شيء شخصي أو شخصني للموضوع. رجع ياسر فكر بمرايا وبلش بمرايا، ومش كل واحد بخير. كان يصلح دريد لحام لمرايا بتخيل، يعني ممكن كان ممكن يعني. بس ياسر هذا اللي كان هوسه يعني. وانا كنت حس عنده هالنزعه. موات ما كنا نقدم انا وياه هون بالاذاعه، باذاعه دمشق، كنا نقدم برامج. قدمنا الناس والليل، وقدمنا كتير برامج وقتها كمان. كان يقدم إذاعة الأستاذ ياسر العظمي. إيه كنا يعني نعد أنا وياه ونقدم برامج بالإذاعة. كان عنده هالنزعة، نزعة الاختيار المواقف الصغيرة أو القصص الصغيرة وتقديمها بقالب كوميدي ساخر. هو بيلبقله لأنه الكاركترات يعني. مشان هيك الناس أعجبت بدون أحم ولا دستور مثل بيقولوا. يعني الناس حبته مثل ما هو وحبت كتاباته. مشان هيك ما كان فيها التواؤم بين الخط اللي استلمه الأستاذ دريد بالمسرح وبين الشيء اللي اشتغلوا ياسر. ما التقوا. بس هذا لا يعني إطلاقا إنه في شيء شخصي بيناتهم إطلاقا. شفت السنونو؟ حضرت السنونو؟ حضرت. شو سبب الانتقادات يلي تعرض لهذا المسلسل؟ عدم نجاحه أو هو شوفوا، الواحد وقت بيطلع من بيئته إلا ما يصادف بعض الأمور اللي ما بتكون حاططها بباله. هذا يعني أول سبب. هذا أول سبب. اثنين، المخرج ما بيعرف مين هو ياسر العظمي. يعني ما بيعرفه يعني، وعم يشتغل مع نص كممثل عادي. ايه كنجم، بس ما عم يقدر يعرف كيف ياخد منه الشيء اللي اخذوه منه المخرجين وقت سووا له مرايا. ثلاثة، النص نفسه في شيء دائر. يعني كونك حصرت نفسك بكل مشاهدك على ظهر باخرة سياحية، ما سمح لك كتير بالتنويع برا. ضليت مع الكاركترات. هالكاركترات في منه نجاح وفي منه ما نجاح، في منه نشد المشاهد، في منه ما بيشد المشاهد. ساهمت كتير من الأمور أنه ما عطته للمسلسل حقه من النجاح. ويمكن الأستاذ ياسر كمان حس بهذا الشيء، ويمكن عم يدرس الآن ليش هذا المسلسل لم يأخذ نصيبه مثل ما أخذ. ما بقول فشل، بقول ما أخذ نصيبه من النجاح مثل بقية أعماله لياسر. مشان هيك هو رح يدرس هذا الموضوع، ومثل ما خبرني عنده الآن بالصيف مشروع جديد، وإن شاء الله يكتب له النجاح فيه إن شاء الله. يا رب بالتوفيق الأستاذ ياسر العظمي. غير ياسر العظمي مع مين كنتوا على تواصل من الأشخاص يلي طلعوا؟ يعني الأستاذ دريد ما انقطعت العلاقة بيني وبينه. من اللي طلعوا والله ما يعني البعض كان عنده مثلا آراء مختلفة، يعني قد تكون ما توافق. يعني عابد فهد مستمر على علاقتي فيه. أنا ما بتطلع يعني ما بصنف بالنسبة لمواقفهم. أي مواقفهم هن المسؤولين عنها، وهن يحاسبوا أو يجازوا أو يكافئوا عليها. ما بعرف. صح اليوم الفنان يتبنى موقف سياسي أو وطني أو إلى آخره، برأيك لازم؟ يعني هذا ما فيك تمنعه وتقول له لا، بس أنا برأيي هذه المواقف تؤثر إلا ما تأثر على موقفه، لأنه نحن نعيش
في زمن في كتير صار في شوشرة بالمواقف السياسية. بقى بصير انه اي موقف سياسي له مين معه له مين ضده، انت كفنان ما بيهمك يعني مين موقف على رأيك لحتى انت تقوله. بدك تقول رأيك قوله وروح بهذا المجال، يعني صير ناشط سياسي اذا بدك، بس كونك فنان يعني بيخليك انت دائما في موقع شوي حساس بالنسبة لمعجبينك إن كانوا من هالضفة أو من هالضفة. بيخسر الفنان إذا ما بقول بيخسر، بقول إنه بيربك نفسه أكتر وبيربك نجوميته أكتر، بس كمان هذا خياره، ما بقدر أنا أقول له ليش هيك اخترت. اليوم بالوقت اللي ضل إذا بدنا نكتب مسرحية واقعية سورية بامتياز، شو بيكون العنوان للمرحلة؟ بكرة أحلى. متفائل؟ طبعا شوف، لولا التفاؤل ما بتقدر تكمل، وهذا اللي عم يمر كلاته رغم وجعه هو نوع من التطهير اللي يعني برجع بقول لك انه يعني هي مشكلة جيلنا يعني او الناس اللي عايشة هلا، انه هي اللي عم يقع على راسك الضيم اللي وقعنا فيه واللي شاركوا فيه كتير يعني أعداء الحياة، خليني أقول بأنه يعطونا هالنوع من الوجع هذا. بس بالآخير بدنا نتجاوز ونطلع منها، وإن نحن ما تجاوزناها في أولادنا إن شاء الله يعني بيوصلوا للوقت اللي بيقدروا يرفعوا راسهم فيه إنه تضحيات الناس اللي مرت بهالوقت ما راح تسدى. أستاذ أسامة الروماني، بتنتظر اليوم تكريم؟ لا بالعكس. أخذت حقك محليا؟ شوف، أخذت حقي، ما في شيء واحد اسمه أخذ حقه. في إنك أنت تكون سعيد وقت بتطلع بتلاقي بياع خضرة بتطلع فيك بتقول له قديش الكيلو، بيقول لك أستاذ خده ببلاش. الكلمة بتكفي يعني، أو تركب بتاكسي أو تقابل موظف يقوم يخدمك بنفسه ويطلع يعني هذا أحلى تكريم. هذا شوف مو حكي جرايد اللي عم بحكي، والله هذا الحكي اللي بيسعدك. التكريم بتطلع على الخشبة بتاخد شقفة حديدة وبتنزل، طيب يعني ساعتها بتحس انك، اما هداك التكريم اللي طالع من القلب، طالع بصدق 100%. يعني قديش حلو هيك وقت الواحد بتلاقيه عم يقدم لك هيك بعيونه اللي عم تطلع فيك بمحبة وبيقول لك هذا اللي انا بقدر عليه اقدم لك اياه، خده. هذا التكريم. بس انه ما حدا بيحب التكريم، كل الناس بتحب التكريم يعني، بس انه هذا التكريم انا ما كتير بهتم فيه، لا اسعى له، احبه لا اسعى له. تستاهل كل تكريم وكل محفل فني بيليق بحضرتك تكون لازم تكون موجود فيه. دكتور. بدي كلمة أخيرة لحوار VIP. أولا أنا كتير سعيد، كتير سعيد بوجودي معكم وبرجوعي لسوريا خليني اقول لك انه في كتير ناس كلهم يقولوا لي هلا رجعت هلا اجيت، برجع بقول لهم ما في احلى من اني رجعت، وكتير سعيد اني رجعت. ما رح اقول انه يا ريت رجعت قبل او انه اجلت رجع. انا كتير سعيد بوجودي ببلدي لا يعني فقط غاز وكهرباء ومازوت، بلدي يعني كل ما اخذته منه وعم حاول اعطيه. أخذت منه كتير ذكريات حلوة، أخذت رفقة جميلة، أخذت خبرة حلوة، أخذت عمل، أخذت اسم. أنا عم حاول الآن إذا بقدر رد بالموقع اللي أنا فيه، وأنا سعيد جدا أني أكون في بلدي. الفنان القدير والمخرج والمؤلف كل هدول القصص تستاهلهم أستاذ أسامة الروماني، شرفني، شكرا لأن قبلت دعوتي. شكرا مرة تانية، وشكرا للمستمعين اللي بتمنى انه كمان يكونوا سعداء بهذا اللقاء. مستمعينا برجع بلتقي فيكم الحلقة الجاية، ضلوا بألف خير.